يعني مؤيدين حضرتك ومناصريك هم اللي محتاجين الإجابة دي، وكانت موجودة على الصفحة الرئيسية على الفيسبوك بتاعت حضرتك تعليقا تحديدا على الإعلان بأنه حضرتك هتطلع معنا النهاردة في بلدنا بالمصري. السؤال بالحرف: هل يجوز إن الشيخ حازم صلاح أبو إسماعيل يظهر مع متبرجة زي دي؟ ودي بالتأكيد عايدة عليا أنا. فأنا شخصيا يعني وجود حضرتك معايا هنا كافي، لكن أعتقد إن هم اللي محتاجين الإجابة. أنا يعني رأيي واضح وضوح كامل، وأرجو أن حضرتك تتقبليه ببساطة. التبرج كبيرة من الكبائر لا شك، والحجاب فريضة، والسيدة المسلمة التي لا تلتزم بالحجاب يعني عملت شيء ضخم جدا، لدرجة ان الرسول عليه الصلاة والسلام قال في صنفين ربنا ما ورهولهمش اساسا لشدة التأذي من هذا، كان من ضمنها المتبرجات في رحلة الإسراء والمعراج، لأنه التبرج جريمة نكراء إسلامية. النقطة 2، انه حازم صلاح أبو إسماعيل إذا ما كان يظهر في برنامج ديني أو برنامج بصفته الوعظية أو ما إلى ذلك مع مذيعة متبرجة، لا أنا أقول له لا، ما تظهرش طبعا معاه. إنما الآن إحنا بقينا داخلين في معترك سياسي بنكلم فيه المسلم والمسيحي والرجل والمرأة والصغير والكبير والبر والفاجر والجنسي يعني اللي جنسيته أصلية يعني والمتجنس، كل البشر. فلا يستطيع الإنسان وهو داخل انتخابات أن يقول لا والله ما أنا مقابل غير اللي بيعجبوني أو غير اللي ملتزمين فبيقابل كل الناس. هذا ليس معناه إقرار ولا حتى اجتزاء من إنه هو مش عايز كده. وأنا أحب لحضرتك ما أحبه لأختي الكريمة، وصدقيني أنا تقديري لقوتك في أثناء 25 يناير ده ما تعرفيوش حضرتك. فأنا أحب لك ما أحب لأختي، وأدعوك إلى أن تكوني في المرة القادمة إن شاء الله، يعني لأنك أهل للكمال فشيء طبيعي. فأنا المسألة مش ملتبسة، وأنا لا يمكن في حياتي كلها أنزل عن نسبة الوضوح اللي التزمتها دائما. وحضرتك هتشوفي إذا ربنا قدر أن أنا أصبحت رئيس لهذه البلد، أنه في نهاية ال4 سنين المسيحيين وحتى اللي مش ملتزمين بإسلام هتشوفي درجة التجاوب غير الطبيعي، لأنه أنا أعرف ما عندي من رحمة ومن مودة، يعني من مخزون أريد أني أقدمه للناس. أنا بشكرك شكرا جزيلا.